عطيني تعيش هذوك المساسك. واش محي الدين؟ منور ça va. كي ترجع لي 50,000 اللي سلفتك نولي ça va. اليوم ما عنديش، غدوه يكونوا عندك. هذه 10 غدوات وانت تقول لي غدوه نرجعها لك، هذه ماشي عقلية هذه. شوف غدوه تطيح بهم، sinon الجردين هذه نرجعها لك حصيده نحرقها. اني قلت لك.